ثلاث الاخطاء اذا درتيهم غادي تبقاي تضيع فلوسك في الخوى الخاوي، اللي هو عدم مراقبة المنافسين ديالك في ال produit اللي غتطلق. المنافسين اللي تلقى نفس ال produit، شحال دايرين في الثمن، العروض اللي دايرين، واش شحال من واحد طلق ال ads في نفس ال produit اللي غتطلق، واش طلقوا شي حد. الا ما كان طلقوش حتى حد راه مزيان، خصك تحاول تعرف كيفاش تبيع ال produit ديالك. الخطا الثاني هو ال test. ما يمكنش تطلق شي produit بواحد الثمن اللي هو خيالي ولا تقول غتخدم فيه مزيان ولا غتقول انت راه خدام. ما يمكنش شي produit تشوفو وتقول هذا ال produit راه خدام. لا، ال cost هو اللي تيحكم والديليفري هو اللي تيحكم، وشحال ال produit، شحال تربح في ال produit، داكشي هو اللي تيحكم. قضية ما بين commande 4، 5، 6 حتى 10 ماشي هذا هو الميزان باش تعرف. ما بين 10 حتى 20 commandes الا طلقتي ad set الاولى والثانية وخدم ال produit، عاد ديك الساعة تقدر تاخذ stock ديالك باش ما تبقاش تحصل فيك ستوكات ديال الناس هكا. الحوايج اخرين، الحاجة الثالثة اللي هي عدم مراقبة النتائج، واش ال data ديالك، ال KPI ديالك، كل حمله طلقتيها شنو هو المشكل فيها، واش الناس تيدخلوا، واش تيشريو، واش ما تيشريوش، علاش ما تيشريوش، الا تيشريو علاش تيشريو، واش ياخذوا ال produit فاش يوصلهم، واش يتليفرا، شحال تتليفرا، في 50%، 70%، 60%.